الوالده استغفر ربي هذا سامح ربي هذا استغفر ربي تبارك الله يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. نضرب سيدي ربك يا غادي يسلم يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. على كل ما درجه الخير هذا صديق من ربي. امين يا رب. هذا نستغفر ربي ما يهرش امين يا رب. داروان سنة هذا سنة هذا ربي تبارك الله امين يا يا ارحم رب. الراحمين يا رب العالمين. امين. الوالدين نسنوا اللي موتني لا ترحم ربي رحمه الله. امين. السلام عليكم خوت، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نحط لكم الجوله ديالي بمدينه الصويره، جوله بسيطه. سمحوا لي التصوير ما كانش هو هذاك حيت ما كنتش معول نصور الفيديو، ما كنتش غادي نحطو حيت كنت عيان شويه. المهم جانا واحد النداء من بعض الاخوات بدوار اداوي الدر بمنطقه حاحان، ومشينا لبينا الدعوه ديالهم باش نقوموا باصلاح المسجد بالدوار، والحمد لله تبعوا معايا حتى الاخير. غادي نحط لكم بعض الاصلاحات اللي قمنا بها في المسجد، من بينها الصباغه ديال المسجد، ودخلنا لهم مكانه ديال الماء، ودخلنا لهم البومبا والماء حتى المسجد، والاصلاح ديال الطواليت من بينها الجليج والصباغه وكل شيء، وعلينا المسجد ودرقنا لهم واحد الدوايه اللي كانت كتدخل لهم الماء، ودرنا لهم البيبان جداد والشراجم والفراش وداك الشيء اللي قسم الله. والحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات. وكنبغي نشكر جميع اعضاء مجمع الخير اللي ساهموا معنا بهذه البادره الطيبه، الله يجعل لهم في الميزان المقبول ان شاء الله، تقبل الله منا ومنهم. وكنبغي نقول لكم اللي مازال داخل القناه وما ديرش ابوني، يدخل يدير ابوني الفيديو ويدير جيم وبارطاجي مع الاصدقاء ديالكم، وهكذا غادي تشجعوا القنوات الهادفه، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم خوت، كي دايرين بخير؟ الحمد لله. انا دابا جيت لوسط الامزكان من بعد ما جيت من البلاد. غادي نمشي دابا، غادي نمشي الطريق ان شاء الله لتمانار، ومن تمانار غادي نركب الدوار ديال اداوي الدر. انا دابا في محطه ديال الامزكان كنتسنى غير الطاكسي يعمر، ان شاء الله نمشي الطريق السلام. سليمي كدار من المهم راه حنا تفاهمنا مع المعلم ان شاء الله، قلنا ان شاء الله غادي نخدموا على البيبان ديال الجامع، هذا الباب ديال المقصور، وغادي نخدموا على هذه خاصها تسد، خاصها الحديد ديالها والسيمه باش تسد على حساب الشتا ياك المعلم. زيد على شي دوينه خاصهم البومب ديال الماء، التيو المكانه ديال الماء والتيو اللي غادي يدوز من على 340 متر ياك، قيدناها وغادي نصلحوا ان شاء الله الداخل ديال الجامع، خاصو الشراجم، الشراجم من هنايا الناس والله الدراري كيقرا الشراجم والصباغه ديال هنايا غادي تسبغ مع الجامع لداخل، الشيء اللي خدامين عليه دابا. عندنا هنايا بيت الماتية غادي نكملوه ان شاء الله، هنا بلاصة الوضو عندنا طواليت غتصلح وغدلها الجليج ديالها، الشيء اللي خدامين عليه. جيت هنايا ان شاء الله باش نوقف على هذا الشيء. البيبان غيدارو هنايا، صافي هادشي اللي خدامين عليه دابا، هادشي اللي ضروري البيبان، وتصلح من داخل الجامع الشراجم والصباغه، ودوز الماء حيت الجامع ما فيهش الماء، راه كيتسخسخو باش يجيبوه على 340 متر، ديروا ليه التيو ندوزو والصباغه والطواليت البيبان وخدمة المعلم. الله يجازي كاع المحسنين اللي شاركوا معنا في هذه البادره الطيبه، الله يجازيهم بخير ويجعل لهم في الميزان المقبول ان شاء الله. اللهم امين. انا داكشي اللي قدينا عليه في هذا الجامع راه غنديروه، الله
حتى المحسنين اللهم دوار يداوي الدر. ها هو الجامع هو هذا. من تحت راه خاصو اصلاحات كثيره، والفوق راه خاصو غير يتعلى ويتقاد، يتعلى وتسد هادي على حساب الشتا كتصب عليهم. اي والله يسر الامور. انا معنا المعلم هنايا عارفين تقريبا بغا يقول لنا شحال تقريبا الخاص ديال خاصو بريك باش يطلع الجامع من الفوق. من تحت خاصو الاصلاحات، والفوق خاصو يطلع يزيد يكمل في البني. المعلم دابا راه كيقيد لينا. من تحت راه بداو في الاصلاحات، باقي لها الفوق. من تحت ان شاء الله باقي يكمل ويتفرش ويتقاد الطواليط. الله يسر الامور. ولا داوي الشغلات باش هذا تزيد النقل ترونسبور اللي سدت من الشغلان غير لا داغ ما عندنا داغ خصو داغ 50 فرنك ناقص النقل. نزيد لك النقل على حساب الشغل اللي كيجي لا زرع على زرع محمد اسني في متوا. واش كتاكل لي الناس غير كلشي غدرت طبعا. نضرب سيدي البيضه بارك الله تعالى. فيكتوريا مرحبا فيكتوريا عاد سيدي البيضه بارك الله تعالى. الوالده استغفر هذا سامح ربي هذا استغفر ربي تبارك الله تعالى. ارحم الراحمين يا رب العالمين. نضرب سيدي ربك غادي يسلم يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. المحسنات نضرب بكل ما رجال هذا سنتي من ربي كل ما تكسو نطي فلسطين بعد سيدي ربي تبارك الله تعالى. ما دلون هذا سنتي هدور ربي تبارك الله تعالى. يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. الخير الدعاء دار السر برتي من الصدر يا ارحم الراحمين. يسر ربي عيوب نغلوين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يسجر بسيما ونغلوين لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بحرمة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين بارك الله تعالى. كل ما درجة الخير تسنتي من ربي. امين يا رب. هذا نستغفر بما يرشي. امين يا رب. داروان سن هذا سنه هدور بيضا. امين يا رب. امين العالمين. امين. يا والدين نسن واللي موتني لا ترحم ربي رحمة امين امين. يلمسون التدسن والحش مربيضا بارك الله. امين يا رب. كل ما درجة الخير هذا سنتي كمل سيدي ربي. امين اللهم امين يا رب. نضرب سيدي ربي الاعمال نسن تقبل سيدي ربي تبارك الله. امين يا رب. ولا حتى كي اللي جانا من الصلاح كيسلم ربي تبارك الله تعالى. امين. كي غادي يسلم ربي تبارك الله. كيحفظ انا ساليت مع الناس ديال الدوار وغنمشي الطريق ان شاء الله. هذا هو الدوار ديالي دابا يدر. دابا ان شاء الله غنمشي الطريق، والناس ديال الدوار قاعد معاكم فرحانين بزاف. الله يتقبل من الجميع ويجعل ميزان في الميزان الحسنات ديالكم ان شاء الله. جو زوين هنايا. لا تبارك الله عليكم. لا فرصة قادمة ان شاء الله.